السلام عليكم، تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وصفتنا ديال اليوم هي لي كريب حلوين بواحد الصلصه اولا بواحد الحشوه ديال الشكلاط اللي كتجي لذيذه بزاف. زائد ان الوصفه ديال اللي غنعطيكم فهي ان شاء الله ناجحه 100%. انا معتمداها من زمان يعني، وكتصدق 100% من اول تجربه. اكيد غنجح معكم ان شاء الله. ونخليكم مع الفيديو باش تعرفوا على خطوات وطريقه ديال التحضير مع المقادير، وخليكم معي الى اخر الفيديو. اذا في المقادير غادي نحتاجو، عندي هنا نصف لتر ديال الحليب، غنحتاج كذلك 250 غرام ديال الدقيق الابيض ما يعادل 2 ديال الكيسان ديال العنبه، 2 ديال البيضات مع كيس ديال الفاني اولا مسحوق الفانيلا. غنحتاج ملعقه كبيره ديال سكر سنيده وجوج ديال المعالق يكونوا كبار ديال الزبده اللي ذوبتها واللي ممكن انكم تعوضوها بالزيت النباتيه. وغادي نمروا الان لطريقه التحضير، فهي بسيطه جدا. غادي نحتاجوا لواحد الخلاط الكهربائي اللي غادي نوضعوا فيه جميع المقادير. وضعت هنا الحليب وغادي نضيف عليه 2 ديال البيضات على هذا الشكل هذا، ثم غادي نضيف ليهم معلقه كبيره ديال سكر سنيده وكيس ديال سكر الفانيلا. غادي نمزجوا هاد المكونات كاملين وغنضيف لهم من بعد الزبده المذوبه، واللي كما قلت لكم فممكن تعوضوها بزيت النباتيه. وفي الاخير غادي نضيف الدقيق الابيض كما قلت لكم ما يعادل 2 ديال الكيسان ديال العنبه بالغرام 250 غرام، ويكون دقيق نوعيه جيده باش الكريب ديالكم تيجي مزيان كيجي خفيف وما كيجيش مدقس. لذا النوعيه ديال الدقيق فهي مهمه في هذه الوصفه هذه. من الاحسن تختاروا نوعيه تكون مزيانه خاصه بالحلويات. اذا هنا كنطحن المكونات كاملين حتى كنحس بهم هكا تخلطوا جيدا، ثم غادي نخويهم الان بعد ما كيطحنوا مزيان. غادي نخويهم في واحد الاناء وغادي نطيبهم مباشره. بالنسبه لي انا غادي نطيبهم كما غادي يعني كما طحنت الخليط فغادي نطيبو. الا نتوما بغيتو توجدوا الحشوه فكتخليو الخليط ديالكم تيرتاح يعني مده ديال 15 دقيقه بين ما وجدتوا العماره ديال لي كريب، ومن بعد كطيبوهم. انا غادي نطيبهم هنا مباشره، هما باش مرتاحوا كيجيو مزيانين، لكن حتى الا طيبتوهم يعني ديك الساعه فكيعطيو حتى هما نتيجه مزيانه بزاف كما غتلاحظوا معايا من بعد. فهنا في مقلاة اللي ما كتلصقش كنوضع تقريبا يعني واحد القياس ديال 4 مغرفه. غادي كنوضعها هكا في المقلاة، ثم ملي كتقبض راسها من الاسفل كنقلبها على الوجه ديالها باش كتحمر بهذه الطريقه هذه وكيجي الشكل ديالها كما كتلاحظوا معايا. فغادي نعاود معكم هنا كناخذ تقريبا 4 مغرفه ديال العجين، ثم كنحاول هكا نسرح الخليط هكا مزيان اولا العجين، ثم غير كتشد هكا الكريب راسها مزيان صافي كنقلبها على الوجه ديالها باش كتحمر منه. راقبوها هكا مزيان باش ما تحرقش ليكم والنار تكون معتدله. اذا بهذه الطريقه هذه كما كتلاحظوا معايا فكيوجد بسرعه، ما كياخذش معنا الوقت، دغيا بزربه هكا كيوجد. وملي كنطيبوه فكنكونوا كنوضعوه في واحد هكا طبسيل وكنغطيوه بواحد المنديل باش كيبقى محافظ يعني على الرطوبه ديالو وما كيجيش قاصح. يعني واخا تلاحظوا بانه كيجي هكا شويه قاصح من الجناب ملي كيطيب، فملي كتوضعوه في داك الصحن وكتغطيوه بالمنديل فكيرجع عليه داك البخار وكيولي كيجي هكا رطب وكيجي يعني محافظ على الطراوه ديالو كما كتلاحظوا معايا هنا. فملي كنكمل يعني الكميه اللي عندي كامله كيصبح بهذا الشكل هذا كيولي يعني مزيان. ثم غادي نخليوه جانبا ونمروا الان باش نحضروا الحشوه. هنا غادي نحتاج واحد الكميه ديال الشوكولاط الاسود. عندي هنا تقريبا واحد 75 غرام،
وحاولوا كذلك تختاروا نوعيه جيده ديال الشوكولات، يعني يكون المذاق ديالو زوين باش كيجيكم كتجيكم هكا الحجوه لذيذه اكثر. ثم غادي نضيفوا ليه هنا جوج ديال العلب ديال ياغورت ديال الشوكولات كذلك. انا استعملت هذا الماركه هذه، ممكن تستعملوا اي ماركه نتوما عندكم، مهم يكون ياغورت بنكهه ديال الشوكولات. وغادي نضيفوه للشوكولات اللي ذوبنا، ثم غادي نخلطوه مزيان. فالشوكولات انا ذوبته على حمام مريم، يعني داب بكل سهوله. الا خفتوا انه يتحرق لكم كتزيدوا ليه شويه ديال الزيت فقط وكتذوبوه بكل سهوله، وكتضيفوا ليه باقي المكونات وكتوضعوه جانبا. وبالنسبه للحشوه كذلك انا غادي نستعمل هنا الموز لانه كيتواتى بزاف مع المذاق ديال الشوكولات، فغادي نعمر به هكا لي كريب كذلك، كيجي زوين بزاف. ممكن تستعملوا حتى الفريز الى عندكم هكا. المهم الفواكه اللي كيتواتوا مع النكهه ديال الشوكولات فكتستعملوهم. اذا كنقطعوا بهذه الطريقه هذه، غادي نقطعوا مربعات. هنا في الاول كنقطعوا بشكل طولي، ثم من بعد غنقطعوا بهذه الطريقه باش كيعطيني مربعات صغيره. اذا بهذه الطريقه هذه، وغادي نخليه جانبا. ثم غادي نمروا الان باش نعمروا لي كريب ديالنا. كناخذوا هكا واحد القطعه ثم كنعمروها بالصلصه ديال الشوكولات اللي حضرنا. كنوضعوا انا غادي نعمرهم بشكل طولي، لذا فوضعت الحشوه بديك الطريقه وغادي نضيف ليها قطع ديال الموز. ومن بعد غادي نبدا كنطويها، غنطوي الجوانب باش ما تخرجش ليا منهم العماره. ثم من بعد غادي نبدا كنطوي بهذا الشكل هذا على شكل هكا، يعني شكل اسطواني. اذا كنبقى كنلوي كنلف بهذه الطريقه ونحاول نقاد هكا الجوانب، يعني هكا شويه نبدلو من الشكل العادي ديال الكريب، نحاولوا هكا يعني نشكلوه شكل اخر. ولا بغيتو يعني الشكل المعتاد اللي المؤلفين ديال الكريب حتى هو من بعد غادي نعمر به. انا غنعطيكم هنا يعني جوج ديال الاشكال، وانتم غادي يعني تحضروا اللي بغيتو فيهم. اذا بنفس الطريقه كما لاحظتوا معايا، فكنوضع الحشوه ديال الشوكولات ثم القطع ديال الموز وكنبقى كنلف بهذه الطريقه هذه باش كنحصل على هذا الشكل هذا. اذا غنستمر بنفس الطريقه، فهي بسيطه جدا كما لاحظتوا معايا، والصراحه كيجي لذيذ بزاف بزاف صراحه. الا جربتوه اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم، لانه صراحه كيستحق تجربه وكيجي لذيذ بزاف. اذا هنا كما شفتوا معايا صافي كنبقى كنعمر بنفس الطريقه، كنوضع الصلصه ثم قطع ديال الموز وكنبقى كنلف بهذا الشكل هذا. ثم غادي نوضعوا لي كريب ديالنا هكا في طبق التقديم، وغادي نزينوهم هكا بخطوط ديال الصلصه ديال الشوكولات. بالنسبه لي انا الصلصه اللي تبقات ليا من ملي استعملت في العماره، زدت عليها فقط شويه ديال الحليب باش كتزيد كتخفاف، ثم هكا كنسقي بها من الفوق. وبالنسبه للقطع اللي بقاو ليا فكما شفتوا معايا هنا طويتهم على هذا الشكل هذا على شكل مثلث. غادي نسقيهم حتى هما بالصلصه ديال الشوكولات، وغادي نرشهم من بعد بالكاوكاو اللي يكون مهرمش او اللوز مهرمش او اللي متوفر عندكم كتزينوا به. اذا بهذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا، فالوصفه ناجحه 100%. كنتمنى انكم تجربوها في البيوت ديالكم وتنال الاستحسان ديالكم. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب ديالنا. كنقول لكم شكرا على حسن المتابعه وعلى التشجيع ديالكم. الى وصفه قادمه ان شاء الله، ودمتم في حفظ الله ورعايته، ومع السلامه.